وأخيرا طلعت مسلسلتي. أهو طلعت مسلسلتها. راح تظل ساعة حزينة، ساعة سعيدة، ساعة تبكي، ساعة تضحك. شبيك ما تفهمني؟ قضيت على ساعة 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 ساعة. شوفي جننتوني، ساعة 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 طلعتولي عيوني، ساعة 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 ساعة. شوفي جننتوني. كلش بيك ترى الساعة ب8 إذا جاي تسأل على الساعة. ها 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 ها، ما تقولي ليش بيك كأنك بومة. وانت كأنك بطة. يلا يلا خلينا نروح الأسواق نشتري حلويات ونجي. يلا مشينا. يلا خلينا نروح. يلا امشي. يلا خلينا ندخل الكوفي. يلا خلينا ندخل. يلا خلينا نقعد. شنو تريدون؟ أريد قهوة. وأني هم أنا أريد قهوة. تمام، 2 كوفي. يلا خلينا نروح للبيت. يلا امشي. يلا خلنا بابا على التلفزيون. لوكي جاي يسوي؟ جاي يرقص. يعني شو اسوي؟ بابا على التلفزيون. اقول لك انا رايحة لغرفتي، اذا تريد شي او تصيح لي. رايحة انام واسترخي. نم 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 نم. راح انام. نعسانة تعبانة. تسترخى هي. يلا روحي نقلعي. هيا هيا هيا، انت شو عليك؟ خل اروح الغرفة احسن لي. يلا يلا ما ابي احد عاركك. ملوكة تعاي. اوف شو تريد؟ نبغى شاي. زيوني يريد شاي. هو علوكي، خل اقوم اسوي لهم شاي واسوي لهم كعك. مو زيوني؟ يقولي زوين، خل اقوم اسوي له. اقول يا اما بالسوق انا ابتديت. ندري، خل اقوم اسوي احسن لي انا ما تجي امي. خلت يعني امي احسن لي، بلكي جايبت لي شيشة كيش بطاطا مساحة لعبة تاني احسن لنا. ما قاعدين نسولف ويروحنا. خل اقوم اسوي زيون وعلوك كل واحد كعكايات وشاي بدال ما جاي اسولف بحدي. يلا خل اقوم. بعد ايش قاعدة؟ اي والله بعدني قاعدة. ليش اشتريت؟ هسه اقوم اسوي لك كعك وشاي. يلا قوم بسرعة. هلو هذا بالي اما هذا خبطره. لا هسه اقوم اقتله. خبط روحي، امي قالت دير بالك عليهم. خبط روحي، امي قالت خبط روحي، امي قالت خبط روحي، امي قالت كافي لا تضحك. خبط روحي، امي قالت دير بالك عليهم ولا تضربينهم. ها وهم هم هم وقوم سوينا عم. اوقف اوقف، امي جاي تتصل. الو هاي امي. الو ها بنتي، درتي بالك على اخوانك؟ الو ها ماما، اي درت بالي عليهم، لا تاكلين همهم. خوش لعدن شوية وجاية، ما راح اتأخر. اوكي يلا ماما باي. يلا حبيبتي باي. باي. اقول لك وين زيوني؟ هذاك قاعد بغرفته. خوش يلا اروح هسه شوي واجيب لكم الاكل. يلا انا رايح.